السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد العالمين. انا في la maison BM اليوم خوتي العزاز، جينا نضربوا بكم تحويسه ونشوفوا الاسعار. راهم مخفضين لهم، راهم دايرين تخفيض خوتي، راهم مناقصين باللغة العربية. كيما هذه خوتي العزاز نبداو بها BM 118 i خوتي. شحال كانت تسوى؟ 38,000. شحال ولات تسوى؟ 30,000، ناقصين لها 8000 اورو 150. المهم الدنيا مدنيا، garantie 3 سنين. صلوا على رسول الله. ودوكا شوية نزيدو نصورو لكم هذه ال X2 هذه خوتي العزاز. السلام عليكم على كل حال، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله، صلوا عليه. تخفيضات خوتي العزاز راهم دايرين حاله. هم ناقصين خوتي 5000 7000 10000، كل طونوبيل شحال راهم ناقصين لها خوتي. هذه X2 هذه خوتي كانت تدير 66,000، رجعت تدير 61,000، ناقصين لها 4000 اورو. معناتها غالية بزاف. بصح هذه 2020 عمي، 2020 والدنيا مدنية كيما راكم تشوفوا. المهم صلوا على رسول الله. شابه فاندي خاوتي، صلوا على رسول الله. خاوتي العزاز 520 d. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. شوفوا الروده كيفاه دايرة منا خاوتي، شفتوها؟ عنده تلفزيون صغير حبيبنا لداخل. اللهم ارزقنا الحلال يا رب. وها عليه اللي كنت نقول لكم عليه هذاك النهار، الضوء الاخراني ولا لازير خاوتي. راح هذاك، هذا خاوتي العزاز 2021 جديدة كيما راكم تشوفوا. moustache كانت تدير 77,000 ولا تدير 71,000، نقصوا لها 5000. المهم شبوب ولا هبوب. المهم صلوا على رسول الله، ضرب الله يدعم خوك واللهم ارزقنا الحلال. اللهم ارزقنا الحلال يا رب، قولوا امين. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. كيما هذه خوتي العزاز، هذه الضوء تاعها LED ولا وريتها لكم. كاينين لازير، كاينين les lasers خوتي. هذه LED الضوء تاعها، روح تشوفوا، نشوفوا هذه شوفوا خوتي الضوء تاعها، راكم تقراو laser. laser هو الاخراني خوتي في الضوء، في الضوء الحاجة الاخرانية، الحاجة اللي راهي واو هي اللازير اللي راهي في هذو السيارات 2021. كيما هذه 2020 فيها LED. صلوا على رسول الله. ودوكا شوية نضربوا طله منا ونزيدوا نصوروا لكم. صلوا على رسول الله. السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. الشبوب والهبوب عمي ليك ال moustache قد منه باش تكون برك. شوف يدي كبيرة الله يبارك، شوف ما شاء الله. خوتي شحال دير هذه من الاخر؟ ما فيها لا تخفيض لا والو، 82,000 اورو. طلع على حساب وحدك عمي باش ما نشوكيكش شحال دير. المهم شابه بزاف X3 هذه. وشنو ال X3 خوتي؟ في 30 في 30، كل وحده كيفاه. كيما هذه X3 في 30، كاين كيما هذه ال X1 هذه خوتي في 25، سمع على حساب الموتور تاعها. المهم صلوا على رسول الله، ضرب الله يدعم خوك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم قناتكم محمد ادم. اللهم ارزقنا الحلال. صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. BM. الشبوب والهبوب. 440 i والروده و coupé CC coupé cabriolet. لا لا الدنيا مدنيا يا عمي. دوكا نقول لك السعر تاعها خاوتي. وهذا كيما قلت لكم هذاك النهار، هذيك السعر الضوء تاعها لازير خاوتي، والسعر تاعها كان دير 90,000 نحاولها 6000 ولا تدير 84,000 اورو. صلى على رسول الله. اضرب الله يكون عام خوك. سلام. السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد علي. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. راك تشوفوا هذا المذنب لهذا الكوكب، هذا الكوكب المهم خاوتي يدير 100,000 فوق 100,000 اورو. راني صورته في les vlogs اللي فاتوا خاوتي. السعر تاعو ما راهمش دايرين له، بصح انا نعرف السعر تاعو كان 105,000 هذاك النهار، معناتها زوج ملاير و100 مليون جزائرية، وراهم يشارجيو فيه خاوتي hybride essence. راك تشوفوا راهم يشارجيو به بالكهرباء hybride. شوفوا خاوتي كيف دايرة ال X3 هذه، iX3. الله يبارك، اللهم ارزقنا الحلال. هذه خاوتي. المهم صلى على رسول الله، اضرب الله كدا عن خوك، ونتلاقاو في ساعة زينة. سلام. السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. شوفوا يدي قدامها وين تجي. المهم باش تعرفوا باللي هذا مدفع هذا خوتي. اللهم صل عليك يا رسول الله، اللهم ارزقنا الحلال. جبناكم اليوم بقطة منظرو خاوتي، تقول levier de vitesse تاعها تقول diamant يا محاينك. شوف والله لا تقول diamant. المهم خاوتي هذه راهي خادمه قد باب الواد. تحية لخاوتنا وناس باب الواد. M cinquante-deux X7 راك تشوفوا فيها. السعر هاوليك 3 ملاير جزائرية، 147,000 اورو، 3 مليار جزائرية. صلي على رسول الله، ضرب الله يدعم خوك. السلام. السلام عليكم خوتي العزاز. شوفوا خوتي الطوموبيل تاع الملاير هاي 3 مليار، 2 مليار، زوج ملاير، اللي هي هذه 150 147,000 87,000 هذه اورو، مليار و600. هذه 100,000 زوج ملاير. هذه شحال قلنا مقبله؟ 84,000، مليار و700. المهم ما كان لها نكمل لكم، نوصلوا هنايا وندوروا. الميني كوبر رخيصة par rapport لهادو، هذه 82,000، مليار و600 ولا مليار و700. المهم اللهم ارزقنا الحلال يا رب. وخاوتي حنايا هذا الفيديو باش غير نتمنظروا، والانسان اللي ربي يرزقه بالمال يحب يشري مرحبا به وبصحته، وان شاء الله ربي يرزقنا مما رزقه. وهذه هي كل قدر وقديره، كل واحد وربي واش عطاه. صلوا على رسول الله. السلام عليكم. السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. هادو خوتي i3 و la garantie تاعهم خوتي 5 سنين كما راكم تشوفوا. هاي la garantie مكتوبة ليك 5 سنين مرتين. شحال كانت تسوى؟ 44,000، نحولها 15,000 اورو، ولات تسوى 29,000 اورو، معناتها نحينا 300 مليون جزائرية تقريبا. المهم صلي على رسول الله. هذه هي سيارات البيئة اللي راهم حابين يخرجوهم ويولوا هما سيارات البيئة من نوجاي ان شاء الله. لا لا شابين، كاين i3 ومن بعد تجي هنايا خاوتي i3 S، هنا تتبدل i3 S كما قلنا لكم خاوتي. هنايا تتبدل، هنا ولات i3 S، هنايا خاوتي اللي قدامها i3 simple همبل. هذه خاوتي i3 S نضربوا عليها تقرعيجه. لانهم هذو هما السيارات المستقبل كما راهم يقولوا. راكم شايفين خوتي، وراهم دايرين لهم تخفيض ودايرين لهم 5 سنين garantie خوتي، 5 سنين garantie. لا لا، شابين. اللهم ارزقنا الحلال يا رب، اللهم ارزقنا الحلال. شحال كانوا يسواو هذه؟ شحال كانوا يسواو؟ 52 ألف أورو، نحين لهم 12 ألف ولا تدير 39 ألف، 40 ألف تقريبا. معناتها مخفضين لهم، دايرين لهم تخفيضات. خوتي رانا عند مارتين هنايا، هاليك الشركة تاع مارتين في مدينة فرايبورغ. اكتب مارتين تعرفني وراني. صلي على رسول الله، ضرب الله ودعا بخوك. السلام عليكم. السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم انك حميد مجيد. خوتي رانا عند مارتين هنايا في مدينة فرايبورغ، رانا نصور لكم خوتي في اسعار السيارات. المهم خوتي هنا جديد، هنا جدد ولا مستعملين، عندهم عام، عامين، 3 سنين maximum، 3 سنين. 2017 هي ال maximum تاع هنا. ما عندها فوق 2016 ومن قليل وين تلقى حبه 2015، غير اذا كانت نقية بزاف. المهم كاين كاع انواع les BM هنا خاوتي. كاين وين دايرين خاوتي العزاز، كاينين وين دايرين تخفيضات، كاينين وين ماشي دايرين. اللي كيما هذا الوحش هذا، شوف 640 D حاينه ال GT. المهم خاوتي هنا كاين غير الوحوش على كل حال. هنا كاين، راك تشوف 420 D، وهذه كاع ماشي دايرين لها. غادي تكون كاش حاجة من الحوايج. 25 520 D. وبعد كاينين هيك X7 و X1 X3، ما كان نشقاو ليهم غير منا وندورو العزاز. هذا خاوتي نلقاه هنايا la maison، هنايا la maison معروفه، قلت لك في مدينة فرايبورغ، اسمه مارتين. BM 520 دير 33 الف اورو، هذه 33 الف اورو. لازم ننقز parce que من الحشيش. كاينه هذه ثاني، هذه 740 اللي قلت لكم ما عرفتهاش شنو. 740 L D 66 الف اورو و700. ومن بعد هذه 420 دير 29500. ومن بعد هذا الكوكب هذا 640 D دير 46900. هذه دي 25900 اورو، 318. المهم خوتي الاسعار تاعهم كاع فوق 26000 اورو. هذه 33000، هذه 40000 اورو. راك تشوفوا فيها شابة. تجي هذه موراها دير 26800. المهم انتم صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اضرب الله دعم خوك. هذه 29400، هذه 34800، هذه 23000، هذه رخيصة كاع فيهم 26000. المهم 33000، وهذه خاوتي 34000. المهم وصلنا تهلاو في روحتكم، صلوا على رسول الله ونتلاقوا في ساعة زينة. السلام. صلوا على رسول الله. خوتي رانا في ال BM، في ال i3. هذو هما السيارات اللي ولاو يقولوا اصدقاء البيئة ولا صديقه البيئه. هذه هي اللي راكم تشوفوا فيها، تمشي بال électricité و l'essence، garantie 5 سنين. صلى على رسول الله. السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. خوتي العزاز، هذه السيارة اللي راكم تشوفوا فيها قدامكم واسمها BM 400 M، استغفر الله، BM M 440 i. خوتي دير 90 الف اورو، مليار و800 جزائريه. هاو السعر وهاو الاسم باش ما يتلف لكمش. واروح تشوف ضرب طله لداخل. عمي رول يا سي محمد. الله، هذه خوتي باش واحد يطلع معك لازم له test PCR. على حساب ال cuir والدنيا مدنيا. واحد يطلع، اسمع، لازم هذاك يجي طالع، هذا دير له contrôle، تقول له دور، تشوف، دور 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 دور. زوج بيبان كما قال واحد بكري، وليد حومتي، deux باب وزوج بواقات من دور خاوتي. من تحت كما راكم تشوفوا X-Trail 440 اي عمي، وليك الروضه، نلصق لك في الروضة يا محاينه كما قالوا الاخر. الله يبارك. الاخضر، الاخضر، الاخضر ما كاينش، او نحيلو الجورنيه ما عادش يجي. تحية الاخضر وتحية القاعده، تحية الناس عين وسارة وتحية الناس الجلفه الزينه. وهذه خوتي la couleur هذه vert bouteille، الله يبارك ما شاء الله. وخاوتي كما قلت لكم الضوء تاعها ولا هنايا خاوتي laser، ça y est راح هذاك LED في الطوموبيل الجدد، ولا غير BMV laser. راك تشوف، شوف الضوء تاعها كيفاش داير. المهم دنيا من دنيا والحياة حلوه، وان شاء الله ربي يرزقنا الحلال. على بالي بلي كاين ناس بزاف يقول لك على صورت لنا هذه، احنا نحوسوا اللي رخيصة وكاع، بصح الله غالب كاين ناس تحب تتمتع. صديقي انا راح نولي كيما هذاك الفرونسي GMK ولا اسمه، يدير غير الطوموبيلات، غير الحبات الخشان هكذا. كان ثاني جاب لي عقلي راح نولي ندير غير الحبات الخشان. هيا صلوا على رسول الله واضرب بالله، دعم خوك. انت شفت يا اخي، شفت وراك فرحت وعجباتك، اضرب الله يدعم خوك، ما تكونش من الحاسدين. الله يحفظ الجميع، صلوا على رسول الله والسلام عليكم.